يا ست، احنا هنهزر يا ولاد. طبعا هو ده مش سر ودي مش مفاجاه، بس جس وات البنات هي اكتر كائن مرفه في الحياه بشكل عام. يعني انا بحسدهم بصراحه على كم الرفاهيه اللي هم فيها. اصل تخيل معايا مثلا حياه البنات عامله ازاي. اول ما البنت بتتولد بيسموها ليلي، كريمان، اي اسم كده متدلع في نفسه، ويجيبوا لها حلق دهب كده ويفضلوا يدلعوا فيها ويهشتكوها ويجيبوا لها كده سرير صغنن لوحدها، حاجه في منتهى الكياته، بيبي قمر. انما الواد اول ما بيتولد كده بيقوموا قاصين له حته مش ليه في ايه، انا عملت ايه؟ انا ما عملتش حاجه. المهم هتلاقي ابوه بص له كده من فوق لتحت ويقول له ايه الخرا ده شبه اللباس يا عم، مرموه يا عم في اي حته. يقوم ماسك ابنه كده وحاطه على اخر دراعه ويقول لها اتفضلي اكليه بقى ولا اعملي حته مطبخ ولا شوفي هتستخدميه في ايه البتاع ده. اما عن مرحله الطفوله تلاقي البنت الكيوت لابسه فستان بينك كده كيوت قمر، تحسها فراولايه ماشيه على الارض. يعني يتقال لها كل شيء في الدنيا دي يا عمري متاح، اللي انت تؤمري بيه يجيلك، ده انت جيتي بالرزق كله يا عمري. ده احنا جبنا الغساله اول ما انت اتولدتي يا كوك. مش فاهم يعني ايه جبنا الغساله اول ما انت اتولدتي؟ يعني انتوا كنتوا قبلها بتعملوا اعاده تدوير لهدومكم قبل ما تجيبوها؟ مش فاهم يعني كنتوا بتلبسوا الهدوم لابسه واحده وترموها يعني ولا ايه؟ نيجي للواد يعني تبص عليه في طفولته يا اخي يصعب عليك، طفوله مشرده. يعني تيجي تدور على الواد وهو عنده 6 سنين ما تلاقيهوش في الشقه اصلا. فين ابنك يا حاج؟ الحاج مش عارف. بص من البلكونه هتلاقي الواد عيني لابس فانيله ابو جلابيه وقاعد من غير لباس. يعني هو قاعد في الطينه اصلا جنب عيال بتلعب كوره والعيال عاملينه عارضه. انت فاهم؟ يعني لو عيل صغير بيلعب كوره وجت في وش الواد ده الحاجه الوحيده اللي هتضايقهم ان الكوره جت عارضه بس. خش بقى على مرحله المراهقه بتاعت البنات يا اخي. مراهقه البنات بفلوس. يعني البنت خلاص كبرت وبقت عروسه جميله كده في نفسها، هاتك يا طلبات بقى. بابا انا عايزه ليب جلوس. الليب جلوس ده حبيبتي ده تفافه كده بتتحط على بقها. يعني تخيل بقه واحده بشنب عليها تفافه، حاجه خرا. خدي 200 جنيه حبيبه بابا انت. بابا انا عايزه روج. خدي 400 جنيه يا روحي. بابا انا عايزه اعمل روتين لشعري. هو اصلا ابوها مش عارف يعني ايه روتين للشعر، ابوها قرع اصلا، بس ماشي حبيبتي خدي 1000 جنيه. شوف الرجاله بقى، يعني الواد من دول يبقى يا عيني مناخيره بقت قد كعب رجله. انت فاهم؟ لسه بالغ طازه وماسك الموبايل بتاعه، يا عيني الازاز واقع منه وهو بيتعامل مع تليفونه بجوانت توب. انت فاهم؟ يعني هو عشان يشحن موبايله بيلف الشاحن على رقبته عشان السوكت ملمس بس. ويا عيني الواد نازل لاصحابه الشارع وهو بيطلب طلب واحد فقط، طلب واحد بس هو اللي بيطلبه من ابوه. بابا انا عايز 5 جنيه انزل على القهوه مع اصحابي. اصلا الراجل القهوجي قرفان منه ومن شكل الواد دوت ومن حبوب الواد دوت بسبب ان هو ما بيطلبش غير شاي. ما هو معهوش فلوس يطلب اي حاجه، هو مطرب اصلا هو وابوه. 5 جنيه ايه يا عاق يا ابن العاق؟ هو انا قاعد على بنك بقول لك يا انت مفيش نزول ليك، انت تروح تشتغل صبي ميكانيكي يا عاق. طب اشتغل صبي ميكانيكي ليه يا حبيبي؟ يعني ربنا يديك الصحه، دول 5 جنيه. انت هترد عليا؟ يعني هترد على ابوك؟ حاضر يا بابا هسكت. فيكمل بقى انت بقيت مسرف، انت لازم تشتغل وتصرف على نفسك، ده انت عيل عاق. على فكره انا عايز اقول لك على حاجه، احنا اصلا ما بنحبكش، ده احنا جايبينك غلطه. يعني انا كنت بهزر مع والدتك بس الهزار قلب جد فجبناك. انت ما تردش عليا ليه يا ابني؟ يوه مش انت اللي متضايق اني برد عليك؟ يوم قايل له يعني سايبني اتكلم وما بتردش وكمان بتقول لي انت من غير حضرتك اطلع بره بيتي يا ابو شخه، اطلع يا ابو شخه بره البيت، يلا شوف لك شغلانه ولا شوف لك كلبك. كل ده بقى حصل عشان 5 جنيه. يعني انا افتكر موقف مع كل اللي حصل ان صوتي انا عالي على اختي، بس ده اللي حصل ساعتها. ردة فعل ابويا هو امن على الكرسي، جه ناحيتي مسكني من التيشيرت زرزرني، قام واكلني بالقلم وش جه يمين، قام عادل وش بقى ايه جابه شمال تاني بس بظهر ايده بالبنيه، فاهم؟ بالعظم بتاع ايده، قام طخ قام رازعها لي كده اللي هو عمل وش جزامه. ساعتها انا ما كنتش عارف اعيط، يعني انا وشي جاب شاشه.